سنقوم بصيانة هذا التلفزيون كونظور لا يشتغل، يعني لو وضعنا له القابس التيار الكهربائي لا يشتغل. مشكلته في الباور، في الطاقة الكهربائية لا يعمل. سنقيس المصاهرة. بسم الله. سليمة. نجري بعض القياسات. نجري قياسات هنا. نقيس هنا الديود. هذا الديود يقول أنه تالف. هنا بي تاع THT يقول أنها سليمة، موجودة سليمة. الديود هذه سنغيرها. سلام. الديود هذه ديود خاصة بالسالب والموجب. هذه هي الديود سنقيسها. نعم. تالفة. إذا كانت الديود تقيس من الجهتين فهي تالفة. سنحفر واحدة أخرى ونغيرها ونقوم بتركيبه. هذا هو الديود. سأقوم بتجربته بعد تركيب الديود. سنقوم بتجربته معا. قد فتح. نرى الصورة الآن. يشوف هذه صورته. هذا يفتح. وقد أتت الأبي. قد اشتغل. سأجربه بالتلفزيون بالديمو جهاز الاستقبال. سبب عطل هذا الجهاز هو الديود الذي بعد المحول.
وبهذا القدر نكون قد انتهينا من إصلاحه.